ناصر بن محمد بن فارس الفراعنة. أقول باسمك اللهم منزل سورة الأحقاف والأعراف من زنون قاف كاف هاء ياء عين صاد. باسمك اللهم منزل سورة الأحقاف والأعراف من زنون قاف كاف هاء ياء عين صاد. رب صاد مهلك كم فرعون ذي الأوتاد عاد هل إرم ذات العماد من بنوا صخرا بواد. جيت لاني حي لاني ميت بين قبلت بين قفيت حط البيت تلو البيت وشد القياد. جيت للحفلة عدي شهلول هملول بردي قامت يدي تصفد جدي طبعي لجيت أبغى القصيد. جيت للحفلة عدي شهلول هملول بردي قامت يدي تصفد جدي طبعي لجيت أبغى القصيد. جيت من ظلمة قبر بالحفل ما جاني خبر لعيون أمير من ملوك أهل الوبر وأهل المدر. ما زهمني غير بدر الشمري في الخامسة عصرا وجيت تجري جري بأمر العزيزة المقتدر. جيت خير وجيت شر وسر ضر وحلو مر وبرد حر أنفذ الإعاز اليمين در. جيت خير وجيت شر وسر ضر وحلو مر وبرد حر نفذ الإعاز اليمين در. في مثل لمح البصر جيت العصر في حفل ابن خالد حفيد القائد الوالد ولا نعم الحفيد. في سباق اليوم شفت الخيل خضه بليل راس وديل قوم وقوم ما بين النيازك والنجوم. من رمك زغت من رمك زغت سمك تفتح فمك غوجن عطى راسه تقول يدين سابح من ديال جب يعوم. وكان تتابع حمرها مع شقرها جيش من الرومان قابل من غزة الترك قوم إثري قوم. وشفت منها شقر تقل مشروب خولانية نشقر صخرة في راس عن قرب الوذو عزم شديد. شفت منها شقر تقل مشروب خولانية نشقر صخرة في راس عن قرب الوذو عزم شديد. يقبل قبالة شجاع ويقفي يقفى يجبان تن ساقه في سياقه من مساقه صولجان. لا تنشر ما تقول الله رسول جاي يبشر تن سرجه فوق مرجه حول درجه طيلسان. لا عقاب ولا حمامه لا قطات ولا نعامه مثل بوزيد سلامه لانتهض وسط المكان. اسمها المرسول تنهب موية التبر مغسول اللي يصهر تنه يقول أنا هنا الغوج الوحيد. الله أكبر والله أكبر والله أكبر والله أكبر تصغر القالة وتكبر يا بدر علم بدر. والله أكبر والله أكبر والله أكبر والله أكبر يزبر العايل ويدبر كل فوق اللي حدر. شاعر ضابط مظلم هندس من اللي بمن اللي يعبد المولى وصلي ولا طلبت الجن در. جت بيمي في رماده ورضعتني في حماده يا نمير ابن عباده جدي الشاعر لبيد. من وانا حي النسوني في عباتي كفنوني هل اذا مت تذكروني. لا ورب العاديات لا ورب العاديات الضبح رب النازعات الغرق رب الناشطات النشط رب السابقات. والله لو عندي فراغ قد رسمت الشعر صاغ وجبت ما لا جابه اهل العصور الماضيات. مير اشغلنا الزمان ضرب انس عنجان وعشره الراحه الثمان وصرف عباد العبيد. شاعر من خلجته ما قد شحد بالشعر قرش ولا طلب فالارض عرش يموت قبل يقول ابي. من خلج ما شال هم الا اثنين ابا وام الموت عنهم بعدكم مرضاهم اقصى مطلبي. وله الدنيا متاع فرحتين ثم داع القبر باع في ذراع ولا جهل هلا غبي. نفخ صور ثم نشور من قبور ثم سعاده او دبور المسعد لذلك اليوم سعيد وسلامتك. انا اجيز النص. الله يجزاك. من لك التوفيق. علوم انا ناصر انت شاعر اسال الله يوفقك. نص اجيزه. سمعنا موال ولا شينا. دمي علي من الثرى يا غانيه بالامس ما ابكاك قد ابكانيه لصبيه من ال بيت محمد ادركت اسرار الثرى في ثانيه وقرات ابواب السماء مهللا وهتكت اشتار الملوك علانيه عرفت ملوك الجن ريح عمامتي ونكحت منهم سبعة وثمانية ودفنت قرطا في صفيحة قرمد وشربت من دم ذي الصواع بآنية وتركت في وادي السماوات أمة لم يغن شيئا عنهم سلطانية. ناصر سم بقول ما يقول أخوي حمد ما فيك حيلة وفارك البير.